عروستي الحلوة، كيفها؟ اليوم متل ما انك شايفة أنا وياكي مرضانين. اليوم أنا فقت مصحصحة أكتر منك بما أني مرضت قبل منك، فجابالي إنه دير بالي عليكي. بس كيف حاسة حالك؟ تعبانة؟ بعرف هاد الشعور، واحد بيكون حاسس حاله مهبط تماما وما له خلق يسوي شي، بس بنفس الوقت قرفان من حاله وكذا، ففهمان عليكي كتير. ماشي، محضرتلك مجموعة شغلات هيك دللك فيهم، فما تاكلي هم اي شي بالدنيا. okay، اول شي اخدتي ادويتك شي؟ ماشي، هلا بعطيكي ادويتك، بس اول شي حسري شو، خليني امسح لك وشك بهدول ال wipes، هن مخصصين للوش، فيهون شي بيساعد انه يرطب البشرة، لانه من اكتر الشغلات المزعجة وقت الواحد يكون مرضان بيحس حاله هيك وشه تعبان، بشرته جافة وهالقصص، وبده يعمل شي وما قدران تماما. فخليني اول شي استخدم لك هدول ال wipes. okay، بس بسم الله، خليني اطلع. تمام ماشي، بدي اياكي هلا تغمضي عيونك. okay عمري، خليني انا هلا امسح لك وشك بهدول ال wipes. okay يا ماما، يلا. بحس حالي احيانا مو بس اختك الكبيرة، بحس حالي امك. والله ما بيهون علي فيكي، بتضايق لما اشوفك مرضانة او شي. كيف حاسة؟ متوفة أحسن؟ الواحد بيكون قرفان من حاله جدا ومرضان، والله فهمان عليك. تمام. كده. عظيم، ماشي كتير عظيم، ماشي. طيب هلا بس من هون لحتى ينشف، تمام، لانه بدي احط لك مرطب كتير قوي على بشرتك مشان طول ما انك مرضانة، بس لحتى تخفي تلاقي بشرتك ما احلاها. okay ما تضايقي. بس اول شي خليني اعطيكي ادويتك. okay، اخدتي شي اي دواء؟ لا، ماشي. اول شي رح اعطيكي بانادول cold and flu، okay، تبع ال day. okay تمام. مي معاها. ماشي يلا خدي المي خليها جنبك واشربي فيها الدواء أول شي، وبدي اياكي كمان تاخدي معاها vitamin C. okay كتير رح يفيد. هو كده كده لازم يصير متعود ناخد منها حبة كل يوم الصبح حتى لو ما كنا مرضانين مشان نقوي مناعتنا. هاي حبة كمان، حبة ال vitamin C حطيها جنبك. okay كمان اذا عم تحسي بسعلة او شي، شوفي جبت من هدول، هي يعني بتنمص بالتم، بتعطي طعمة نعناع تماما، بتخفف اعراض السعال يعني. فثلاث مرات باليوم رح اخد انا هلا وحدة، وحدة لإلك، لانه انا كمان لسه عم بسعل. خدي اخر شي. okay هلا خليني شو عدك؟ انا قلتلك بدي احطلك مرطب على وشك، ما هيك؟ ماشي، بس اول شي انا بعرف قد ايه انتي كتير كتير بتتضايقي من قصة تقومي تفرشي اسنانك وكذا، يعني بيهمك تكوني مفرشة اسنانك كل الوقت، وصار لك من امبارح ما عم تقدري تقومي يا دوب على الحمام وترجعي شوي على السريع. ف جبت فرشاية الاسنان وجبت معجون الاسنان، تمام، مشان فرشي لك اسنانك. okay وهي لك المي هون جنبك مشان تتمضمضي. ماشي، اول شي هذا معجون الاسنان اللي رح استخدم لك اياه بنكهة الدجاج، بعرف قديش انتي كتير بتحبيه. okay وهي الفرشاية تلخبطوا ايدي. جاهزة يا عمري. ثواني بس لحتى سكر علبة المعجون، سكر علبة بيت الفرشاية. يلا افتحي لي تمك يا عمري. تمام ماشي. okay طيب هلا الجهة الفوقانية. ماشي يا عمري، هلا فيك تتمضمضي وبعدها خدي هاي هي حبة معنا سكر بس بتنمص تبعت السعلة. okay هيك هي طعمة منعشة، طعمة بالنعناع. ماشي هلا بسكر المي. هلا شو؟ هلا بدي اعمل لك skin care، تمام، على الخفيف كتير كتير. رح احطلك من هاد المرطب تحت عيونك الحلوين، مشان بس تطلعي حالك على المراية تلاقي حالك مرطانة وحلوة كتير. انت كده كده حلوة كتير. يلا بينا. يلا بينا. كمان تمام تمام كتير عظيم. ماشي وهلا رح احطلك مرطب على وشك كلياته. okay يلا هستخدم هذا المرطب. تمام يلا بينا. okay تمام يلا بسم الله. افرده على اصبعتين. هلا خليني افردهم على وشك واعمل لك مساج خفيف. okay عمري يلا. okay ماشي، خليني هلا اشوف. ليكي في عندي بدي احطلك من هاد ال lip oil، بس اخر شي ذكريني فيه. رح احطلك من هاي القطرة على اذنك، شو رأيك؟ بما انه قلتيلي امبارح كتير وجعتك اذنك بالليل. لا لا عم توجعك، شلون الشعور؟ okay هاي نفسها ذاتها تلاقي وصف لي اياها الدكتور، فخليني احطلك منها. okay يلا نامي هيك عائلة. هيك سكري ادنيكي هيك. كتير تمام، ماشي. اعملي هيك وهيك، ايه هيك، خليكي عم تعملي هيك. okay ماما، ماشي ماشي. طيب حلقك لسه عم يوجعك؟ ماشي. جبت لك كمان من هاد، هو كريم بالنعناع بخفف وجع الحلق، بس تلاقي علينا انه ادهنلك منه على رقبتك. ماشي، ريحته قوية شوي، ايه بس يعني بيطيبك مشان ما تتوجعي عمري. على رقبتك. okay، ريحته قوية ايه، بس صدقيني كتير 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 رح يخفف الاحتقان يلي بحلقك، وكمان مفيد مشان موضوع السعلة اللي جايتك كتير. امبارح كنتي عم تسعلي بالليل يا عمري، انتي سلامتك. يلا تحملي الريحة معلش. okay، سكروا الهاد. طيب هلا شو كنت جايبتلك معي كمان؟ ايه كنت جايبتلك، بتعرفي ال Greek yogurt اللي بتحبيه انتي، اللي بال mix berry، جبتلك منه. يلا خليني طعمك اياها. هيك تكوني اكلتي كمان شي غير الفطور اللي فطرتيه الصبح. يلا جاهزة؟ إذا بدك بسقيها تبعت النعناع عادي، من الأكل أهم. أنا كده كده جبتلك أصلا، صح هون يا ماما؟ أنا جبتلك شريط كامل، فيعني عادي فيك تستخدمي غير واحدة. okay ماشي، يلا كمان لقمة. صحة وهنا، صحة وهنا، صحة وهنا يا عمري انتي. عادي ليكي اليومين الصعبين مرقوا، هلا كمان يوم تاني هيك ضلك مريحة، تلاقيكي قمتي ما أحلاكي. يلا كمان معلقة، يلا صحة وهنا، صحة صحة. يلا يا عمري انتي، والله العظيم ما حلو البيت وانتي هيك مرضانة وهادية، ما حلو. يلا آخر لقمة، والله آخر لقمة. يلا صحة وهنا، صحة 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 وهنا. خلص ليكي رح احطلك اياها هون، هون جنبك، كل ما اجى عبالك كليها. okay، يعني حاولي انك تخلصيها من هون لساعة، لازم تاكلي شي وهيك شغلات بتطري الحلق، كده كده فيها بروتين يعني. ماشي يلا خليها جنبك. هلا شو كنت بدي شربك؟ ليكي جبتلك عصير اناناس كمان، رح احطلك اياه جنبك مشان كمان، بس لحتى لا تعطشي، حتى لو ما عطشتي اشربي. يعني اهم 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 شي الواحد وهو جاي دور برد انه شو ضل عم يشرب سوائل. تماما يا روحي. هي جبتلك اياه بالاناناس، وهي الكاسة المفضلة تبعيتك جبتلك اياها، خليها جنبك كل شوي. هلا انا اذا شفتها فاضي رح اجي اعبي لك اياها، انت كل ما شفتيها معباية please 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 تشربي. okay يا قلبي؟ ماشي، مشانك انا والله العظيم، مشان صحتك يعني، بدي اياكي تقومي تصحصحي، ترجعي تنزلي على الجامعة والشغل والقصص. okay ماشي. يلا رح اخلي لك اياها هون. وهلا شو وعدتك؟ انا احط لك lip oil، صح؟ خليني احط لك lip oil وراح اترك لك اياها جنبك. كل ما شربتيها واكلتي شي حطي من بعدها، تحسي حالك هيك وشك شقرة، بعرفك انتي ما بتحبي هيك يبين وشك مرضان وكذا. يلا جاهزة عمري؟ يلا يا عيني. أنا والله أحلى أحلى حدا ممكن يمرض بالدنيا كلها هو أختي الحلوة، والله العظيم ما مجاملك، وحياة ما خلقني حقيقة هالكلام. طبشي قلبي، والله لازم امبارح كان عم يتقطع قلبي عليكي وانتي تعبانة وعم تسالي والقصص هاي. okay عمري، كيف حاسة حالك هلا؟ أحسن نتوفة صغيرة؟ okay شغل لك المسلسل اللي كنتي عم تفرجي عليه من عيوني التنتين. أي مسلسل حطلك؟ هي حلقة صرتي. okay ماشي، هي حطيت لك اياه. خلص انا صار فيني، لانه عندي meeting online يعني، خليني اروح على غرفتي وتلاقي كمل ال meeting، وانا مطمنة انه من هون لساعتين اختي ادويتها اكلتها جنبها كل شي تمام. okay صارت ستي اي شي بعتيلي message على الموبايل دغري بجي لعندك. ماشي.